راشد لنتعلم مع بعض ونسوي سلاد. هلا اخترنا اليوم هيلثي سلاد، اخترنا السلاد كتير سهل. بامكن، بيزل، توماتو، زوكوني وبيزل. We start the first one pumpkin. نحن طبعا شاويين بامكن نفس الطريقة، شاويين زيكوني نفس الطريقة، والبندورة والبيزل الموجودين. أهم سلاد تتقدم بشركة شيف ياسر لأهم قاصة. Now the salad is ready. 500 gram gnocchi, basil, 50 gram reduced feta. ما فيه كتير كوليسترول، ما فيه فات، البروتين الحيواني دائما. حابب أسألكم شو رأيكم اليوم بالفعالية وشو رأيكم بالشيء اللي سويناه؟ هو طبعا أنا بحب الأكل الهيلثي جدا طبعا يعني، ويوم جميل طبعا واستفدنا من حضرتك طبعا. Like today's event, it was very informative and very nutritious recipe. Thank you to Chef Yaseer. اليوم كان يوم مميز. اليوم أطفال مركز راشد علمناهم كيف بتصير هيلثي سلاد، وعلمونا كيف نستمد الطاقة والحيوية. عن جد اليوم مثل ما حكينا، اليوم عن جد كان مختلف. شكرا أطفال مركز راشد على هالطاقة والإنرجي اللي عطيتونا إياها اليوم. هيلثي فود بامتياز مع أطفال مركز راشد لأصحاب الهمم، اللي استمدينا منهم اليوم حيوية، استمدينا منهم طاقة، وحكينا وشرحنا عن الهيلثي فود وفوائد الهيلثي فود. وراح تتابعوا معنا خلال كمان يومين قادمين موضوعنا عن الهيلثي فود.